خويا الامتحان ده صعيب بزاف. لا من ناحية اساتذه، من ناحية كلشي. اساتذة حتى هما واقفين علينا بحال وقف علينا مرده. امتحان صعيب، حطونا شي حوايج ما فاهمينهمش، حنا كاع عمرنا قريناهم. بحالاش؟ شحال شنو هما المواد اللي جاوك سؤال شنو هما المواد اللي جاوك صعاب؟ ما كذبش عليك، شفت سميتي وخرجت. ولكن انا هاد الباك باغي نجيب على قبل الوالدين، انا مكان لي حتى حاجه. انا هاد الباك باغي نجيب على قبل الوالدين، فرحه صافي، هذا ما كاين. انا اخويا حبست الكره 3 شهور، الحلم ديالي باش نفرح الوالده، ياك؟ كتلعب كره انت؟ كنلعب كره اخويا، ان شاء الله تشوفوني في التلفازه. صافي اخويا، physique ما درنا فيه تقريبا والو، دخلنا مخلوعين. الباك ما الباك صحابي انا يحضوني البوليس ولا شي حاجه، صافي دخلت مخلوع. ايوا ال maths ساهل في الصراحه، خدمنا مزيان كذا، وجدنا ليه. كلاو الدراري الدق، فهمتي، زيروهم، وما كانش الصراحة ما كانش النقلة في هذه المدرسة هذه M6 مزايره، ما كايناش النقلة وما تحصل حتى واحد عندنا في الاقسام ديالنا، حتى واحد ما تحصل بالنقله، حتى واحد ما كينقل. الدراري كاملين scientifique، حنا bio، PC bio، حتى واحد ما كينقل، فهمتي؟ الفرض صعيب، ما نكذب عليك ما والو. عاوتاني داك الاساسي اللي واقفين عليك داك الوقفة راه ماشي استاذ، راه شي حاجة اكثر من استاذ وقف عليك زعما ديك اللعيبه، والله انا نقلش. ياك؟ ما كنت. شنو هما المواد اللي كانوا صعاب؟ اخويا المواد كاملين صعاب، واخا préparer وديرو، ولكن الطاولة الاولى chauffeur number 1 ويلي صافي. اللجنة كيدخلوا كيتقداو اللي بغاو، كيعاودوا يخرجوا. انا تقلبت شي خطرات في الصباح وفي عشية بحال شي دواء، كتدخل كيقول لك اجي تا غنقلبوا، بدا عليه تا كيف. نتمنى من الله سبحانه وتعالى لا يحرم شي واحد، الله ينجحهم كاملين، الله ينجحهم، الله يعلم لهم ما جهلوا ان شاء الله. الله ان شاء الله باش يخرجوا منهم المهندسين والاطباء والاساتذه، الله يكون منهم جميعا يا ارحم الراحمين يا رب العالمين. تحياتي لكم وتحية جميع الاخوان، عواشركم مبروكه وعيدكم مبارك سعيد، وان ينصركم الله فلا غالب لكم. السلام عليكم. ولكن على العموم بعدا الحمد لله، الحمد لله درنا اللي علينا والكلام على الله. السيد راه مدوز معايا في قاسم. الحمد لله. دوزنا داكشي بخير كلشي. ان شاء الله نقول واحد الكلمه. هذا الشيء هو معنا في القاسم. بطولة رجاوية ان شاء الله. ديما ونجيبوا رجاء la coupe وديما من وجدة. وجدة، la coupe من وجدة ان شاء الله. لا.